السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا من جديد. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم غنشارك معكم بسبوسة بالفينو والبرتقال. السر ديال هاد البسبوسة هو الفينو، كتجي هائلة يا البنات، كتجي هشيشة وكتذوب في الفم. انا متاكدة الا جربتوها غيولي الفينو معتمد عندكم وغتستغناو على السميده بالمرة. غزاله غزاله. المهم ما نطولش عليكم ونخليكم مع المكونات. بسم الله على بركة الله. كنبداو بالماندارين، جوج ماندارينات بالقشره ديالهم، كنقطعهم على هذا الشكل هذا، غير كنغسلهم وكنقطعهم. كنديرهم في مولينكس، كنضيف ليهم الماء، نص كاس ديال الماء، فايت نص كاس ديال السنيده، يعني كاس لاروب ديال السنيده، قبيصه الملح، نطحن كلشي ونرجع معاكم. من بعد ما طحنت الماندارين والسنيده، دابا زدت عليهم سكر الفانيلا sachet وجوج بيضات بدرجة حرارة المطبخ. ونضيف ليهم نص كاس ديال الزيت. نطحن الخليط ونرجع معاكم. ايوا الاخوات، من بعد ما طحنت المكونات، انا دابا غادي نضيف ليهم المكونات اللي مازال عندي. غنضيف ياغورت الى موجود، الا ما كاينش بلاش، الا عندك. شوية الكوك، جهد معلقه ولا جوج معالق هكاك. والسر يا لاله، السر ديال هاد البسبوسه هو الفينو. استغني يا لاله على السميده وغديري الفينو. بسم الله. من اليوم غيولي عندك الفينو هو المعتمد. ضروري من التغربيل حقاش نضيف جوج خمارات مغربلين بطبيعة الحال، مازال ما خلطت الفينو. لكم راه باقي خاصو لان راه مزيان بوحدك. المهم بان لكم القوام جاري شوية، ولكن راه هو هذاك، هي كتكون هكا سائله. قطرات من الخل، قطيرات من الخل، قطرات. المهم هنايا راني مشعله الفران. هنا غادي ندهن ال moule ديالي وغندهنو بالفينو، بسبوسه ديال الفينو هذه. دابا غادي نديها للفران على ما طيب، غنوجد معكم ان شاء الله ال sirop. دابا الاخوات غادي نصايب معكم ال sirop. كنحتاج كاس لاروب ديال السنيده، عفوا نص كاس ديال السنيده، نضيف ليه كاس ديال الماء، برتقالة مردارين كنقطر منها قطيرات وغادي نحطها كاملة. نحرك حتى تذوب ليا السنيده. نوضعو على نار مهيله. 10 دقائق تقريبا ويكون واجد.